بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أتوجه وأتقرب إليك وأسألك بالصلاة على النبي الأمي معدن الجود والسخاوة ومعدن الأخلاق والمروة ومعدن الألتاف والمعدة ومعدن التسخير والمحبة. وصلى الله تعالى عليه وعلى جميع الأنبياء والمحبوبين. اللهم سخر وألف بين المؤمنين والمسلمين كما سخرت وألفت بين الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى عليهم أجمعين.